السلام عليك يا بنت سلطان الأنبياء، السلام عليك يا بنت صاحب الحوض واللواء، السلام عليك يا بنت من عرج به إلى السماء ووصل إلى مقام قاب قوسين أو أدنى، السلام عليك يا بنت نبي الهدى وسيد الورى ومنقذ العباد من الردى، السلام عليك يا بنت صاحب الخلق العظيم والشرف العميم والآيات والذكر الحكيم، السلام عليك يا بنت صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المشهود، السلام عليك يا بنت منهج دين الإسلام وصاحب القبلة والقرآن وعلم الصدق والحق والإحسان، السلام عليك يا بنت صفوة الأنبياء وعلم الأتقياء ومشهور الذكر في الأرض والسماء ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا بنت خير خلق الله وسيدي خلقه وأول العدد قبل إيجاد أرضه وسماواته وآخر الأبد بعد فناء الدنيا ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا بنت إمام الأتقياء، السلام عليك يا بنت عماد الأصفياء، السلام عليك يا بنت يعسوب الدين، السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين، السلام عليك يا بنت سيد الوصيين، السلام عليك يا بنت قائد البررة، السلام عليك يا بنت قامع الكفرة والفجرة، السلام عليك يا بنت وارث النبيين، السلام عليك يا بنت خليفة سيد المرسلين، السلام عليك يا بنت ضياء الدين، السلام عليك يا بنت النبأ العظيم على اليقين، السلام عليك يا بنت من حساب الناس عليه والكوثر بين يديه والنص يوم الغدير عليه ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا بنت من قاد زمام ناقتها جبرائيل وشاركها في مصابها إسرافيل وغضب بسببها الرب الجليل وبكى لمصابها إبراهيم الخليل ونوح وموسى الكليم في كربلاء ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا بنت البدور الصواطع، السلام عليك يا بنت زمزم والصفاء، السلام عليك يا بنت مكة ومنى، السلام عليك يا بنت من حمل على البراق في الهوى، السلام عليك يا بنت من حمل الزكاة بأطراف الردى وبذله على الفقراء، السلام عليك يا بنت من أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، السلام عليك يا بنت محمد المصطفى، السلام عليك يا بنت علي المرتضى، السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء، السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى، السلام عليك وعلى جدك محمد المختار، السلام عليك وعلى أبيك حيدر الكرار، السلام عليك وعلى السادات الأطهار الأخيار وهم حجج الله على الأقطار وسادات الأرض والسماء من ولد أخيك الحسين الشهيد العطشان الظمآن وهو أبو التسعة الأطهار وهم حجج الله من طرق الشرق والغرب
من الليل والنهار الذين حبهم فرض على أعناق كل الخلائق. السلام عليك يا بنت ولي الله المعظم، السلام عليك يا عمة ولي الله المكرم، السلام عليك يا أم المصائب يا زينب، ورحمة الله وبركاته.